السادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علاوي ابني كبر وبصف الأول صار، وش ماخذ أول درس من طينة كلمة دار. ردني وسألني طفل ايش تعني بابا الدار؟ جاوبته تعني الوطن، عائلة وتسكن بيت، والدور الدور يعني الجار، وغرفتنا بابا وطن. اي بابا هذا وطن، بس وطن بالإيجار. وحياتك يا وطن، وحياتك يا وطن، ما بقيت من باقوك ولا أنا العراق نزلت صيتي. معروف الحرامي يبوق غير بيوت، بس عندنا الحرامي يبوق من بيته. لا مانا قبل ما صرنا عالطاغوت، ويطعنونا ولا راعوا مشاعر، واحنا بكل فرع مزروع حقل الغام، وبين الباب والشارع سواتر. أسور بيش أسور بياش عالتعبان، بالجدون بالباعة وجقاير. أسور بيش أسور وانت بيه تلوم، باللي يصفقون بالباعة وضماير. مو بس الأرض تلقون بيها قبور، وحفروا بكل قلب توجد مقابر. بعد طول واحد. انطيني وقت قد رصاصات، لحظة ما اجن يردن اعدامي. اشهد لا جريمة غير الافلاس، واشهد بالرئيس اول حرامي، واشهد يا سعر مشتري التاريخ، والسعر السقوط قد سامي. واشهد يا خليفة بعد الحسين كان يصيح اشياخ وعمامي. انطيني وقت قد لمعة السيف، اسلم على الحسيني السلامي. وانطاني وقت في شد العيون، وقبل اعدامي سمعني اتهامي. شيعي ورافض ومغرم بالحسين، صنف دمه طلع حيدر امامي، صنف دمه طلع حيدر امامي. وشكرا.